السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. الجولة تاعنا تاع اليوم هي في محل مجوهرات برغاية. هذا المحل اسمه محل مجوهرات بوشلعلع اللي راهو جاي مقابل la clinique يمينة. قدامه على يمينه محل ملابس الأطفال، وعلى اليسار بيتزيريا. مقابلو la clinique يمينة، ما كاش اللي ما يعرفهاش. اللي ما تعرفش رغاية تسقسي على la clinique يمينة يوروها لها، راهو غير مقابلو. جبت لكم اليوم les modèles بزاف شابين، كاين الخفاف رخاص شوية وكاين حاجة غالية ثقيلة، يعني كل وحده ومقدورها. قبل ما نبداو الجولة ما تنسوش تدعموني ب j'aime، واللي اول مرة تزور قناتي تضغط على الزر الاحمر للاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. باذن الله راح نجيب لكم جديد كامل تاع المحلات، يعني لبسه، حوايج دراري، حجابات، جلبابات، خمارات، يعني كل حاجة اللي تخص النساء ولا دراري صغار. نخليكم مع شرح صاحب المحل وفرجه ممتعة. السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا chez la bijouterie بوشالع خالد رغايه. كاين هكذا des bijoux جدد، bague de fiançailles alliance or blanc، vrai or blanc local. وكاين هادو مثلا or jaune local، حاجة شابه vrai. كاين هادو les boucles او les nouveaux modèles. كاين هذا الموديل، وكاين هكذا بابيون، وكاين هكذا رولكس. كاين plusieurs modèles. Le gramme à partir من 8500، 8400 jusqu'à 11800، 8400، 9800 local، و من 10000 ل 11800 importation. Par exemple كاين des parures italiennes super luxe، كيما هذا يدير 28 مليون، فيه les trois couleurs، or blanc، or rouge. وكاين هكذايا كاين هكذا même italien. كاين des modèles واحد اخرين. كاين la chaîne، trois chaînes هكذا local، هادي دير 6 مليون 200. كاين هكذا paire sculpture parure، تحب parure، تحب les boucles، تحب gourmette، nouveau chaîne locale، كيما هادي دير 32000، هادي double chaîne. كيما كاين هكذا chaîne locale avec la gourmette تاعها، très à la mode، حاجة شابة ثاني. كاين des trios la pierre grenat، كاين هكذا، كاين هكذا، كاين هكذا، plusieurs modèles فيهم. كاين des trios ثاني saphir rubis. Même كاين des bracelets جدد super luxe italien، منو bracelet ومنو gourmette. شوفي هكذا يجيها تفتح هكذا، يدير 14 مليون 700. وكاين bracelet هذا toi et moi، يدير 12 مليون 800، فيه 11.2 simple sans pierre. كاين grand bracelet هكذا italien غرازيلا، يدير 56 مليون و700، فيه 47 غرام فاصل 7. هذا papillon trois couleurs. Même عنده دوزانو، تحب les boucles، la bague. كاين des boucles هكذا تاع tigre، كاين هكذا créole، وكاين هكذا pendant، حاجة جديدة. Le bracelet فيهم douzaine تاعهم. كاين هكذا مسايس، كاين مسايس هكذا اللي عنده ذهب تاعو ولا نخدمولو بذهبو. تحب la main d'œuvre، la main d'œuvre دي 90,000 تاع هذوما. كاين هكذا وب les tailles ثاني، كاين هكذا كبار، كاين هذوما moyen، تحب هكذا simple. هذو local. كاين هكذا des parures italiennes، des nouveaux modèles super luxe، فيها 35.7 طيح 39 مليون 800. وكاين هكذا c'est des nouveaux modèles، فيها 29 غرام. وكاين هكذا حاجة كبيرة هكذا italien، دير 115 مليون مع les couleurs، les pierres، rubis، saphir، émeraude. Voilà même هكذا des parures، حاجة شابة papillon، très à la mode، super luxe تاع الطاليان، فيه 86 غرام. كاين هكذا حاجة شابة ثان، فيه 38 غرام، à peu près يطيح واحد 46 مليون هذا. وكاين كيما هو صغير عليه هكذا، هذا ب les couleurs، فيه 28، فيه 28 غرام، يطيح 36 مليون. كاين les gourmettes هكذا باولا، حاجة شابة ثاني. كاين هكذا gourmette كيف كيف super luxe تاع الطليان هذوما. وكاين plusieurs modèles، كاين في ال local، كاين اللي فيهم les pendentifs في ال local، l'importation. سما انت واش حبيت، هذو quelques modèles برك. كاين هكذا chaîne bébé Hello Kitty مع les boucles تاعها، فيها la bague parure، كي تحب parure فيها parure italien هذاك. كاين هكذا des gourmettes locales، كاين اللي هكذا نديرو لها الاسم، كي تحب نديرو لها الاسم مع la date de naissance كتبو ثاني. كاين هذوما تاع الخيط، كيما هادي دير 11,000، هادي دير 12,000. كاين هكذا بالكحل، كاين هكذا بالاحمر، des nouveaux modèles. كاين هكذا فيها la perte culture. سلام سلام كمسك الختام، عليكم محببنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد، فهل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريك.